عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم جيت على قبل واحد الفيديو لاكثر طلبا من الناس اللي كنعرف كيكون عليه بزاف في الفيسبوك. الموضوع ديال اليوم هو 10 نصائح من العنايه بالشعر. قررت انني ندير 5 نصائح للدريات و5 نصائح للدراري. بغيتي تعرف وبغيتي تعرفي هاد النصائح اللي غادي يهموك انت وانت في حياتك الشخصيه. خليك معايا. النصيحة الأولى غادي تكون موجهة للدراري، ركزوا معايا. النصيحة الأولى هي أنني كنصح الدراري ما يكثروش من استعمال مستحضرات الشعر بحال الترطيبة، ديكاباج، الصباغة، لأن المواد الكيميائية اللي مصنوعة منها هاد المستحضرات كتكون مجهدة على الفروة ديال الشعر وكذلك الشعر، وبالتالي كتأثر لنا على الشعر ديالنا. النصيحة الثانية اللي كنوجهها للدراري هي ان كيف ما كنعرفوا ان الدراري كيخدموا كيلعبوا كره، المهم كيعرفوا بزاف، وملي كيجي الدار خصو ضروري يدوش، لهذا ما كيعرفش الشامبان المناسب باش غادي يدوش. كنصح جميع الدراري انهم يستعملوا الشامبان ديال الاعشاب اللي طبيعي واللي ما غاديش ياثر لنا على الشعر، فبالعكس غادي يزيد يقوي لنا الشعر. هاد النصيحه غتكون على الشامبون، وهاد النصيحه اللي كيسولوا عليها الدراري بزاف هي انه فاش كتبغي تدوش كل تدويشه كتدوشها بواحد الشامبان. هذا خطا كبير بزاف. علاش؟ باش انك تدويشه كتستعمل هذا وتدويشه الاخرى كتستعمل هذا وتدويشه الاخرى كتستعمل هذا، الفرو ديال الراس راه ما غاديش تستحمل لك على ديك المواد الكيميائيه اللي مصنوع شامبان، حيت كل شامبان راه مصنوع بمواد كيميائيه ديالو خاصه به، لهذا غادي تستعمل واحد الشامبان تبقى تدوش به. هذا جيل ديال الشعر كنصح جميع الدراري انهم ما يستعملوش. علاش كنصح جميع الدراري انهم ما يستعملوش جيل ديال الشعر؟ اول حاجه يقدر يكون فايتو التاريخ، ثاني حاجه يقدر حيت راه ما كاينش فينا كاع شي معلومات انه التاريخ ولا كاين فينا المكونات ديالو، المهم ما كاينش معلومات كامله انك تقرا. اول حاجه كيلوح الشعر، ثاني حاجه المواد الكيميائيه ماش مصنوع ماشي شي حاجه اللي مجهده. بغيتي تستعمل جيل، كاينين جيل زوينين دايرين 1200 1400 يمكن تشريهم راه موجودين، حيت هذه دايره 160 300 درهم. كنصح جميع الدراري انهم ما يستعملوش، حيت غادي يقدروا يديروا شي مصيبه في الشعر ديالهم. اخر نصيحه اللي هي الدراري كنصحهم انهم يديروا تحاسن زوينين واللي كاينين في هذا الوقت اللي هي الديكرادي. غادي نخلي لكم تصاور شوفوا في هذا الفيديو. If you came to prove, there's no reason to prove. نصائح دابا للدراري. النصيحه الاولى اللي كنوجهها لهم انهم يحاولوا يغسلوا الشعر ديالهم كل يوم. يحاولوا، المهم تحاول. علاش؟ حيت عندهم الشعر كثير وبزاف ديالهم كيكون معرض للقشره بزاف، لهذا كنصحهم انهم يغسلوا الشعر ديالهم كل يوم، ولكن ماشي بشامبون عادي. تحاول انها تشري شامبون ديال الاعشاب وتبقى تغسل به كل يوم. بعد ما تغسل تحاول تكتم الشعر ديالها من الزيوت. النصيحة الثانية اللي كنوجهها للدراري هي ان من بعد كل شهر اولا من بعد كل نص شهر تحاول تقطع دوك لي بوان ديال الشعر ديالها لتحت. البوان ديالهم انه كيكونوا بحال وقت كيتخبلوا كذا، تحاول تقطعهم كل نص شهر، ولا هي غادي تعرف انها دير واحد الوقت وغتبقى تقطعهم فيه، لانها بحال كتزيد من القوة ديال الشعر. النصيحة الثالثة اللي موجهة للدريات هي انهم يستعملوا بكثرة زيت الشعر. كاينين بزاف ديال الزيوت. اول حاجة الفوائد ديال زيت الشعر: مضاد لتساقط الشعر، معالج لفروة الراس، صالح لجميع انواع الشعر، غني بالفيتامينات والمعادن. كاينين بزاف ديال الانواع، يمكن تستعملي اي زيت، المهم تستعمل تشري واحد وتبقاي تستعملي. كاينين بزاف، كاين زيت الخروع، زيت المور، زيت الافوكا، زيت ارغان، زيت السمسم. لهذا كنصحكم انكم تبقاو تستعملوا هاد الزيوت لانها مفيده للشعر. هذا كنصحكم انكم ما تبقاوش ديروه بزاف الا في المناسبات. علاش؟ حيت هذا كيكون سخون بزاف وانت فاش كتعاودي ديري ليه مثلا من 3 ايام ولا من سيمانه لسيمانه راه غادي تخرجي على الشعر ديالك، حيت السخونيه حيت الشعر ما غاديش يقاوم السخونيه ديال الشهور. نصحك انني ديري غير في المناسبات، اما الايام العاديه بالزيوت والكريمات. النصيحه الاخيره اللي موجهه للدريات، كنصحكم ايضا باش تحاولوا ديروا تقطيعات الشعر ديالكم زوينين، اولا تصبغوا الشعر ديالكم بالوان زوينين اللي غتجي لك مع البشره ديالك. غادي نخلي لكم تصاور. If you came to prove, there's no reason to prove.
ديالي، ومن هنا قدام ان شاء الله غادي يكون الفيديوهات اللي غادي يعجبوك وغادي يفيدوك انت وانت اللي كتشوفي فيا ولا كيشوف فيا. ما غاديش نلوح تقريبا لمدة شهر. حاولوا توصلوا لواحد 1000 ابوني